بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي الطلبة، كيف حالكم؟ كيف الصحة؟ درسنا الثامن. سندرس في هذا الدرس ما تبقى من الجمل المتداولة حول التعارف، فتعالوا نبدأ على بركة الله. عندنا الجملة الأولى اليوم: ما هواياتك؟ ما مرغوباتك المفضلة؟ ما هواياتك؟ ما هي مرغوباتك المفضلة؟ نشرح هذا. الهواية بمعنى الشيء المفضل، الشيء المحبوب. طيب، الشيء المحبوب عندك، هذه تسمى هواية. فما هوايتك؟ مثلا بعض الناس هوايتهم المطالعة، فأنت تراهم صباح مساء معه الكتاب في يده ويطالع. والبعض الآخر شغفه وإلمامه مثلا السباحة، فعنده في كل وقت يذهب ويسبح في النهر والبحر وما إلى ذلك من الأماكن. والآخر عنده الكرة، طيب، كرة القدم، كرة الكريكت، فهو هوايته هذه اللعبة وهوايته اللعب فقط. والبعض عنده الركوب. الركوب معناه ركوب الخيل، هو يركب الخيل في كل وقت عندما يجد الفرصة، عندما يجد مكانا ووقتا فارغا فيركب الحصان، يركب الفرس ويركض به. هذه الهوايات المختلفة تختلف من شخص إلى شخص. وهكذا الجملة الثانية هنا عندنا مرغوبات، فالشيء المرغوب عندك المرغوب السمك، أنت تأكل السمك هو المرغوب. المفضلة نفس الشيء، ماذا تفضل؟ أنتم درستم في المستوى الثاني هناك بعض مثلا بعض الجمل: أي شيء تفضل؟ أي شيء تفضل في الشراب؟ فهمنا؟ يعني أي شيء تفضل في الشراب، فجوابك ممكن العصير، أو عصير العنب، عصير الموز، عصير البرتقال، عصير التفاح، وهكذا. نستطيع أن نقول أنا أفضل في الشراب العصير، أو أفضل في الأكل السمك، وأفضل في اللعب الكرة، وأفضل في السيارات سيارة الخاصة، سيارة الرجال، ومثلا سيارة فاخرة، السيارة الغالية والفاخرة. فهذه الأشياء إذن مرغوبة. فهناك السؤال الذي توجهنا إليها: ما هواياتك وما هي مرغوباتك المفضلة التي تفضلها وتحبها؟ فقال: هواياتي كثيرة جدا، هواياتي كثيرة، ليست لي هواية واحدة. فقال: المصارعة، صارع يصارع، من المصارعة يعني بلغني. طيب، رجلان قويان يتصارعان المصارعة. المسابقات كثيرة: مسابقة في الجري، مسابقة في التلاوة، مسابقة في الخطب والأناشيد، والمسابقات بأنواعها. كل هذه المسابقات أنا أحبها، ولكن هنا لو نقول المسابقة في الجري فهذا أحسن. السباحة، تعرفون السباحة والعوم. العوم، السباحة له مترادف العوم. طيب، فهذا معنى عام الطفل في المسبح. مسبح معناه جو پول होता है पानी का. عام الطفل في المسبح، فعام يعوم وسبح يسبح، كلاهما مستعمل. الرماية تير اندازي، رمى يرمي،
أنا رام ممتاز. मैं बहुत अच्छी तरह तीर फेंकता हूँ, तीर बाज हूँ. التاريخ كذلك يعني مطالعة التاريخ. أنا لي شغف وإلمام وهذه هوايتي, أطالع التاريخ كثيرا. فقال هل ترغب في السياحة؟ السياحة النزهة, زيارة الأماكن الجبلية والبعيدة وزيارة الأرياف. وهناك أمور يعني هناك مناطق خاصة السياحون يسيحون فيها, يذهبون للسياحة إليها ويبقون هناك أياما عديدة. فهل ترغب في السياحة؟ فقال نعم, السياحة من الهوايات المفضلة عندي. هذه أيضا السياحة أيضا من الهوايات المفضلة المحبوبة المرغوبة عندي لدي. ما هي اللغات التي تجيدها؟ أجاد يجيد. أجاد يجيد معنى أنت ممتاز فيها. أجدت, أنا أستطيع أن أقول هنا أجدت النطق بالعربية. أجدت, أنا أصبحت مجيدا, أنا أجيد اللغة العربية, النطق بها يعني मैं अच्छी तरह से عربي बोल लेता हूँ. طيب, كما نقول هذا شيء أجود, هذا شيء أجود وأفضل. هكذا أستطيع أن أتكلم باللغة العربية جيدا. فهذا هو. فهنا معناه ما هي اللغات التي تجيدها؟ تتقنها. إتقان, إتقان معناه كمال فيها. أتقن الشيء جعله متقنا, جعله يعني उसको पक्का कर दिया. مثلا أنت حافظ متقن يعني قرآنك متقن, أتقنته पक्का किया है. أتقن يتقن إتقان. ما هي اللغات التي تجيدها تتقنها؟ تستطيع الكلام بها, يمكن لك الكلام. فقال أجيد اللغة العربية, أتحدث بها وأنا أجيدها نطقا وكتابة. والأردية كذلك والبشتوية كذلك. فأنا أجيد الكلام والنطق بلغات ثلاثة أو بثلاث لغات. هذا مفهوم عندكم؟ جزاكم الله خيرا. تعالوا نبدأ باللهجة والأداء. اقرأوا معي ورددوا. ما هواياتك؟ ما هي مرغوباتك المفضلة؟ هواياتي كثيرة, المصارعة والمسابقة والسباحة, الرماية والتاريخ. هل تحب في السياحة؟ هل تحب السياحة؟ هل ترغب في السياحة؟ نعم, السياحة من الهوايات المفضلة عندي. نعم, السياحة من الهوايات المفضلة عندي. ما هي اللغات التي تجيدها تتقنها تستطيع الكلام بها؟ ما هي اللغات؟ فقال أجيد اللغة العربية والأردية والبشتوية. أظنكم فهمتم هذا الدرس, فأسأل الله سبحانه وتعالى لكم التوفيق والبركة في العلم, وأن تتعلموا ما تبغونه وتريدونه إن شاء الله. ولكن ينبغي أن نكون البيئة الفعالة ونتحدث بما درسنا يوميا إن شاء الله. المراجعة والتكرار يفقه الإنسان, يجعله فقيها, يجعله ماهرا بالعلم والفن الذي يتدارسه الإنسان ويتعلمه. فلا بد أن ننتبه إلى هذا الدور بعدما نقرأ الحوار أو هذه الجمل والتعبيرات المفيدة, نكتبها عندنا في الكراسة ونستفيد من الكلمات الجديدة كل يوم. ثم هذه الكلمات بعدما كتبناها في الكراسة نتحدث بها فيما بيننا, نتحدث بها في
إطار المدرسة، في محيط المدرسة. هناك المدرسة ولها محيط، ولها يعني حدود. في هذه الحدود وفي هذا المحور نتحدث باللغة العربية مع زملائنا وأصدقائنا، حتى مع عمالنا وأهل بيتنا وأسرتنا، ولا نستحي. اثنان لا يتعلمان، الأول المتكبر والثاني المستحيي، بل نكون نحن المقتصدين ونكون نحن المتوسطين، نحب ونتكلم بها حتى نتعلم هذه اللغة إن شاء الله في أسرع ما يمكن. جزاكم الله خير، والسلام عليكم.